صباح الخير عليكم حبوباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. بارطاجيو حبوباتي les likes ديالكم، التعليق ديالكم، الله يحفظكم ليا وينصركم ويعطيكم ما ناويين في خاطركم يا ربي. انايا حبوباتي عندنا دانون اللي هو الياغورت اللي هو الزبادي، يعني باي نكهة بغيتيها او النكهة اللي كتحبيها نتيا او اي دانون كتبغي نتيا. تاخدي كويس ديال دانون وتزيدي عليه معلقه صغيرة ديال حبه رشاد تكون منقيه، وتزيدي عليه معلقه صغيرة ديال الحلبة تكون منقيه، تزيديها على داك الحبة الرشاد اللي في دانون، وتخلطي هاد جوج مكونات في دانون مزيان وتغطيه وتخلي هذاك الحلبة وحبه الرشاد في هذاك الكويس ديال دانون يتفاعلوا ويتجانسوا مع بعضياتهم ويطلقوا المادة ديالهم. امتى غديري مع ديك 6 ديال العشية وتخليه ملي تبغي تنعسي عاد تاخدي هاد الكويس ديال دانون تاكليه يوميا. ديري كاس ديال دانون مع هاد الجوج ديال المكونات. الا كنتي نحيفه وباغا تغلاضي، باغا تزيدي في الوزن، باغا تزيدي في المناطق الانثوية، وزوين للشعر بزاف بزاف بزاف، كيقويه وكيبيض وكيصفي البشرة وكينقي الجسم وكيزيد في الوزن. الله شاهد عليه، اقسم بالله العلي العظيم.